يابا السلام عليكم. هاي مطيار المخاليف مالتنا، مو عباك في حله. خلص هو الموسم الحمد لله، بس بقى ذني من عنده بين بس 5 بدرنقات يمكن، والله 2 4 6 الحمد لله. يابا اريد اسأل سؤال، فرخ الشتاء لو فرخ الصيف؟ سؤال، اللي يزق بالشتاء احسن لو يزق بالصيف؟ انا ما عندي خبرة. ايه وين راحت؟ راح ادي هذا بدرنده يذبيهن الكلب ابن الكلب. يلا بلكي ياكل الصقر. وين راح؟ يمكن مزاوج ذني. والله عمي وانسى. الف الحمد لله والشكر، الف الحمد لله والشكر يا ربي. عندنا طيور تطير الحمد لله. جاء واحد من لندن خابرني اريد ذني، طلع لي 3 ايام اصور له بالبريد، 3 ايام اصور له بالبريد. ها شيل لي ذني، حط لي هذني، حط لي. عمي عالم قل لي الطيور زباله. ورا يومين ما 3 ايام نزلت له من شركه النقل. ها وبعدين ها لقيت انا طيور بلندن، لقيت طيور بلندن ب10 باون. هذول جماعه لندن كلهم تعبانين، الله وكيلك، الله وكيلك مجادي والله العظيم يدور ببلاش طيور. روح جيب من العراق. لو واحد يخابرني على فحل اصفر يقول لي اريد فحل اصفر، انا اجيبه من العراق. قلت له هذا سعره 150. هذا شو يقول لي؟ لا وما ادري شنو. يابا بيش تريد لعد؟ هو بالعراق بيش؟ انت تدفع عليه 100 يورو مال نقل لما يوصل لك هنا، ويوصلك الطير مريض ووجعان وما ادري شنو. فذولي باوروبا انا اتمنى شيء واحد، اللي يجيبون طيور وهذول القشقشيه، اتمنى يلزمون وبعد ما تطب طيور. والله العظيم اذا يلزمون وبعد ما تطب طيور احسن لنا. طيور هواي باوروبا، هسه باوروبا صارت ارخص من العراق، يعني هنا بالعراق ب100,000 وب80,000 الطيور الزينه، هنا يبيعون الزوج ب50 التعبانه هاي طيور وما يشترون. وعمك زين وخالك زين، امها التحاجيل بيش ما تقول لهم هن هناك غاليات. يا عمي امها التحاجيل هي طيور غاليه. هاك باوع كم واحد هسه باوروبا يطير هيش طيور جنح وهذه. انا اقول شغله واحده بس، شغله سهله، الله لا يوفق كل واحد يكسر بحلال العالم.